قصيدة الوالد الله يرحمه بعنوان أمير الغلابة. نسل الملوك بس القدر بين الزحام وداه، وسط الغلابة الشقيانين العشمانين بالله. حي الهوامش مسكنه الأوحد، بس الرضا كان قصر عالي مهجته سكناه. زخرف ببانه بالأمل، عاشق وواثق من لقى آخر المسير. عجزت مفاهيم البشر عن سرد أوصافه، ضرب الخيال ولا كانش له تفسير. يزرع صحار اليأس ورده وصفصافه، عرق الغلابة ما التقى بروح الأمير. واجه أعاصير الشقة بستار نسجها من كيانه الحر. داء الحياة فاستطعم الحلو اللي فيها بس بلع المر. صياد قلوب البشر وسهامه بتنولهم، لما قالوا لي وصفه حنيت على عقولهم. زاد الكرم لو زاد تعجز حدود الاستيعاب عنه، على غصن أشجار الكمال عصافيره بيغنوا. توزن صدى الألحان على صوت كمان غلبه، وسط اتساع قلبه الخلق بيضيعوا. إن زاد كلام الناس يسكن قصور صمته، وإن يعلى صوت الصمت تكتر مواضيعه. هابوا ملوك الغجر ساكن قلوب الناس، لملم بواقي البشر لما نسيها الناس. وصفة في سفرة الخلق مقاديرها ملت سلق، لكن تطيب على الحلق فبيشتهيها الناس. صياد قلوب البشر وسهامه بتنولهم، لما قالوا لي وصفه حنيت على عقولهم. زاد الكرم لو زاد ما بيفهموش الناس، كان يرمي خده مداس. ما هو صور كرامة الملك ما بيأذيهوش الزمن، حاضن هموم الناس وهمومه ما تتلم. ماسك زمام الكون بإيدين مليها الشقة، الغلب لما التقى جين الملوك في الدم.